قال: ويمسح الداعي وجهه بيديه مطلقا. مسح الوجه بعد الدعاء وردت فيه آثار كثيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، ووردت آثار أخرى عن الصحابة والتابعين رضوان الله عليهم. وهذه الأحاديث المنقولة عن النبي صلى الله عليه وسلم آحاد أسانيدها لا تصح، كما قال عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى: لا يصح في مسح الوجه بعد الدعاء حديث، أي آحادها. وأما مجموعها، إيش معنى مجموعها؟ أي أن الطرق والأخبار والآثار التي اجتمعت في هذا الباب فإنها تدل على أن مسح الوجه له أصل. ولذلك يقول الحافظ بن حجر كما في فتح الباري: ومجموع ما نقل يدل على أن مسح الوجه بعد الدعاء له أصل، فله أصل لا شك، ولكن ليس له فضل معلوم. ليس له فضل معلوم. ما نقل أن من لم يمسح وجهه لم يستجب دعاؤه أو نحو ذلك، فلا شك أنه غير صحيح. لكن مسح الوجه مشروع، وما زال الصحابة أو ثبت عن الصحابة والتابعين وأئمة المسلمين أنهم يمسحون وجوههم بعد دعاء